السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي هو هذا الكاطو هذا اللي كتشوفوه لي كاطو ديال 7 شهور اولا ديال المراه الحامل اللي وجدته لواحد السيده اللي كنشكرها على الثقه ديالها وكنتمنى ان شاء الله ربي يفكها على خير. الوغ هذا الكاطو هذا صراحه انا شخصيا عجبني. عجبني في الديكور صراحه جا زوين. بالنسبه للكيك اولا بالنسبه للكناش فغادي تلقاوه في صندوق الوصف اختصارا للفيديو، وغندوزو باش تشوفوا كيفاش حضرته ولا كيفاش قديت لو غاتو. اول حاجه خديت واحد الورق ديال الالمنيوم، درت عليه ورق ديال الطبخ ودرت عليه هذا لو سيركل هذا. هذه صراحه فكره زوينه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي مول على الشكل اللي بغاو، يعني ممكن يديروها الطريقه هذه في اي مول كما بغاو. درت فيه نصف الكميه ديال لو كيك اللي حضرت، ونصف الكميه اللي بقات درتها على دي مول اللي هما صغيورين. من بعد ما طاب ليا لو غاتو خليته يبرد على الاقل ساعتين ديال الوقت في الثلاجه. جبدته قطعته على زوج، سقيت الجهه التحتانيه، درت الكاناش ودرت عليها داك الكويرات ديال الشوكولا كيتباعوا عند مستلزمات الحلويات، ودرت الطبقه الثانيه اللي سبق لي حتى هي وسقيتها. وغلفتهم بلو غاناش على الطريقه هذه، غلفتهم من الفوق ومن الجناب مزيان، وخليتها في الثلاجه تبرد تقريبا من نص ساعه حتى لساعه ديال المكانه. كمرحله ديال التزيين انا استعملت جوج ديال لي باط ا سكر، يعني بات بيضاء وبات بلو سيال او زرقاء. وللتزيين استعملت بات اللي هي غري. بالنسبه لاباط كري اللي ما عندوش ممكن ياخد الباط بيضاء وياخد زوج الوان البيض والكحل يخلطهم مع بعضياتهم كيعطي الكري. عاد ممكن انه يخلطهم مع لاباط البيضاء. خديت نصف دائره بيضاء على هذا الشكل هذا وغلفت بها الجهه الفوقانيه. من بعد كنحيد هاد الزوائد هادو للتحت او للفوق. ثم خديت هاد الشريط هذا اللي كيجي فحال السهم من الفوق، يعني كيجي طالع فحال السهم من الفوق، وحاولت انني نقادو في الجهه الوسطى على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وحاولت انني نقادو باستعمال ملاسه او يديكم او اي حاجه. تاني حاجه خديت دائره بهذا اللون هذا الازرق وقطعتها على زوج بحيث انهم عطاوني جوج ديال نصف دائره. درت الجهه اليمنى درت فيها نصف والجهه اليسرى درت فيها النصف الثاني. نحاول انني نقادهم مزيان. دائما كنلصق انا يا اما باستعمال القليل من الماء الا كنت متاكده انني ما غنبدلش لا ديكوراسيون، ولا ممكن انكم تلصقوا بزبده نباتيه اللي كتباع حتى هي عند مستلزمات الحلويات. على هذا الشكل هذا غادي نثبت لاباطا سكر ديالي مزيان على النصف ديال لو غاتو. حاولت باستعمال غير يدي انني ندير هاد لي بلي هادو اللي كيجيو فحال القفطان او فحال تكشيطه او شي حاجه هكا اللي هابطه على هاد الشكل هذا. حاولت نقادهم غير بيدي ودرت نفس الطريقه تماما بالنسبه للجهه الثانيه.
انا اختصارا للوقت باش ما يبانش الفيديو طويل حاولت انني نبين لكم غير الضروري بيان سور، مع لي ديتاي، يعني حاولت انني نختصر وفي نفس الوقت يبان مزيان. هنا بديت في مرحله ديال التزيين كما قلت لكم اللون الرمادي. اختاريت هاد الزواقه هذه ديال هاد لو مول هذا اللي كنت صراحه انا كنت كومونديتها من علي اكسبريس، وبديت كنقاد. انا سبق ليا وقاديت هاد الزواقات كاملين اللي غادي نزوق بهم وخليتهم، عاد بديت في التزيين ديال الكاطو باش يكونوا شادين في راسهم وما يمحنونيش منين نكون كنقادهم. من الاحسن انهم يتقادوا هما الاولين عاد بداو في الكاطو. درت هاد الزواقه الثانيه على هاد الشكل هذا وريضات. غنوريكم لو مول حتى هو نفس لو مول اللي استعملت في الاول استعملته في الثاني، غير هي الزواقه اللي مختلفه، وهذا بحال الوريضات ولصقته حتى هو على نفس الشكل باستخدام الماء. يعني من باطا سكر غتلصقيها مع لا باطا سكر من الاحسن غير الماء كافي صراحه. كملت على نفس الطريقه بالنسبه للجهه الثانيه، وهنا عاوتاني خديت لو مول الاولاني ودرت به نفس الطريقه في هاد الجناب هادو كما كتلاحظوا، قديتهم مزيان بالماء دائما، يعني باط مع باط انا كنستخدم غير الماء. صافي على هاد الشكل هذا كملت لو غاتو ديالي كامل حتى من الجهه الفوقانيه ديال ديك لاباط البيضاء. وبالنسبه لهادوك الزواقات اللي على الجناب ديال الكاطو الازرق انا استعملت هاد لو مول هذا، كان كيصحابني كيصور ولكن ما كنتش كنصور. درتهم وقاديتهم على هاد الشكل هذا. بالنسبه للتزيين كيبقى التزيين اختياري، كل واحد شنو لي مول اللي عنده، ماشي ضروري شي حاجه اللي ما عندكش. من الاحسن انك تستخدم دائما الحاجه اللي عندك. منين ساليت درت الحروف، درت ام كامين مام ودرت هذاك البيبي بهذاك السيليكون اللي وريتكم. ودابا غادي ندوزو باش تشوفوا كيفاش قديت لي صابلي بيرسوناليزي. سبق لي وحضرت معكم لاباطا شوكولا فيديو سابق، نحط لكم لو لين ديالو في صندوق الوصف، هو واللاير كيك والغاناش نخليه لكم في صندوق الوصف. بالنسبه لاباطا شوكولا خديت دائما في نفس لو تام اللي هو الزرق والبيض، درت وحده على وحده باش يعطيني منين طبع يعطيني هذا الشكل كما كتلاحظوا. صراحه طريقه زوينه وكتعجبني على ديك الطريقه اللي لون واحد كيجي هكا منظر زوين صراحه. كيبقى اختياري، ممكن ديروا لون واحد، ممكن ديروا زوج ثلاثه الوان، المهم كيبقى اختياري. درت شويه ديال الماء هنايا باش غادي نلصق عليه هاد القليبات الصغيورين. بديت كنلصق ديك القليبات الصغيورين على هاد الشكل هذا، 3 في كل وحده حتى كملت العدد كامل اللي عندي ديال لي سابلي او ديال الباطا شوكولا اللي عندي. هذا هو العدد. في اخر الفيديو غادي نذكر لكم الثمن ديال كل حاجه، يعني بشحال خدمت هذاك لو غاتو وبشحال خدمت بشحال كنخدم عاده انا لو سابلي بيرسوناليزي. كما كتعرفوا لو سابلي بيرسوناليزي صراحه فيه خدمه بزاف، فيه دقه بزاف، يعني داكشي صغيور داكشي خصو يكون متقون، يعني غير صراحه كيدي الثمن وكيدي حتى الوقت. هذا هو الشكل الثاني ديال لابوسيت ودرت ليهم داك الرويضات بهذيك النجيمات. بالنسبه للشكل الثالث اختاريت او السيده اللي اختارت هاد لا كورون هادي ولا التاج، درتها بزوج ديال الالوان الزرق وبالبيض. و ديجا طبعت لاباطا شوكولا ديالي اللي غادي تشوفوها اللي هي هذه، طبعتها وبديت كنلصق كل وحده كنلصقها مع ديالها. الزرق كنلصق فيه البيض والبيض كنلصق فيها الزرق، وكنطبع السميه ديال الوليد جيمي علي. كنتمنى انه يتزاد بخير وعلى خير ان شاء الله يا رب. على هذا الشكل هذا طبعت الاسم الاول
ومن بعد حتى ساليت عاد درت الاسم الثاني اللي هو علي وطبعته حتى هو، حتى كملت الشكيلات كاملين اللي عندي. هو هذا كيجي في الاخر، وهذا هو الكاطو كيفاش كيجي. بالنسبه لثمن البيع انا هاد الكاطو بعته ب 350 درهم، وبالنسبه لي صابلي بيرسوناليزي فانا كنديرو بين 100 درهم حتى ل 120 درهم الكيلو. هذا هو الثمن ديال البيع، وكل واحد عاوتاني وكيفاش. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش دعموني بلايك وبارطاج وكومونتير علاش لا. كنشكركم بزاف من هذا المنبر، شكرا.